السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم وصفتنا خفيفة وظريفة من دون لحم ومن دون دجاج. حنعمل فطاير البطاطا بعجينة كتير لذيذة. العجينة فيها زعتر وفيها إضافات هيك كتير لذيذة وطيبة بتعطيها شكل حلو، والحشوة كلياتها بالخضار وبالبطاطا من دون أي لحوم. ما حطول أكتر من هيك، يلا خلونا نبلش. لتحضير العجينة بيلزملنا 4 أكواب من الطحين المنخول، منضيف عليهم ملعقة كبيرة من الخميرة الفورية. لازم الخميرة تكون ممسوحة، ملعقتها مش مليانة. منضيف عليهم 2.5 كبار من السكر مع 2 كبار من الزعتر. إذا مش متوفر ما مشكلة، بس إذا متوفر حطوه، بيعطي طعمة طيبة وريحة أحلى وكمان لون حلو للعجينة. واخر شي منضيف ملعقة صغيرة اوريجانو، نصف ملعقة صغيرة سماق، وربع ملعقة صغيرة فلفل اسود، وبنخلط المكونات الجافة كلها مع بعضها منيح. منضيف عليهم هلأ كوب من الحليب الدافي، ما يكون كتير ساخن، بالإضافة ل3/4 كوب من اللبن الزبادي، لازم يكون بحرارة الغرفة. ومنضيف عليهم كمان نصف كوب زيت نباتي مع رشة ملح و3 ملاعق كبار من البقدونس المفروم. وهلأ بنخلط المكونات مع بعضها، وبس نحسها انها هيك اختلطت مع بعضها شوي، بنمسح ايدينا مسحة زيت ومنبلش نعجن لمدة 5 دقايق. اكيد فينا اكتر، بس ما اقل من 5 دقايق حتى نحصل على عجينة لينة، نحسها هيك لينة ومطاطية شوي بايدينا. المكونات اللي ضفناها على العجينة عطتها لون كتير حلو، وحتعطيها طعم وريحة كمان كتير حلوين. هلأ منحطها بوعاء ممسوح بالزيت، منغلف عليها ومنتركها من ساعة لساعتين حتى يبلش يتضاعف حجمها. للحشوة بدنا بصلتين مفرومين ناعم، 3 حبات بطاطا مقطعين مكعبات كتير صغيرة، 4 حبات من الجزر كمان مكعبات صغيرة، بالإضافة لفليفلة خضرا وفليفلة حمرا مقطعين ناعم، و3 حصوص توم مهروس. ومنملح حسب الرغبة. وبدنا نحط زيت زيتون. هلأ زيت الزيتون على النظر، بس المهم كل الخضار عنا تتغلف هيك شوية بالزيت حتى تتقلى وتاخد طعمة لذيذة، ما يكونوا بس كأنهم عم ينسلقوا. وهلأ منحطن على النار بدها تكون قوية. أول الشي منغطي عليهم، وبعدين نص الوقت منخليها متوسطة من 10 دقايق ل15 دقيقة أو أكتر شوي حتى يستووا عنا. وبآخر مرحلة منضيف ملعقة صغيرة توم بودرة، ملعقة صغيرة كاري، نصف ملعقة صغيرة كمون، وربع ملعقة صغيرة فلفل أسود. بنخلط المكونات منيح ومنتذوق، منشوف إذا بدنا نعمل أي تعديل بالنكهة أو بالملح. وهلأ العجينة صارت جاهزة، شايفين ما شاء الله قديش كبر حجمها وقديش تضاعفت. منفرغ منها الهواء ومنبلش نشتغل فيها. العجينة كتير حلوة ولينة وبتحسوها هيك مطاطية. عملوها بكل التفاصيل اللي قلناها، وإن شاء الله حتحصلوا على عجينة كتير حلوة. بعد ما نقسم العجينة ل 12 قسم، منبلش نشتغل على كل قطعة بقطعتها. كل قطعة منمدها بالإيد بهيدا الشكل من دون أي استخدام للشوبك، ومنحط الحشوة جواتها. طالما ما في جبنة تطلع لبرا وتزعجنا، فكتروا الحشوة حتى تطلع مدعومة من جوا وما يطلع كلياتها عجين. منسكر العجينة بهيدا الشكل ومنتأكد انها تسكرت منيح. نضغط عليها شوي حتى تاخد شكل متساوي كلياتها، ومنقلبها وبتصير جاهزة بهيدا الشكل. منحطها على الصينية اللي بنفوتها على الفرن، ومنكمل على كل القطع بنفس الشكل. والصينية اللي بدكن تفوتوها على الفرن خلوها تكون ممسوحة بالزيت حتى تاخدلها تحميرة خفيفة من تحت ويطلع لونها حلو. وما تاكلوا هم إذا كترتوا الحشوة، أنا دعمت لكم كمية الحشوة فحتى بيضل منها شوي كمان، فكتروا جوا العجين حتى تنبسطوا فيها وتطلع متوازنة بين كمية العجين وكمية الحشوة. نتركن شي 15 دقيقة بس حتى يرتاحوا شوي، ومن بعدها بيصيروا جاهزين حتى يفوتوا على الفرن. وقبل ما نفوتن على الفرن بنعملن دهن بصفار البيض مع ملعقة كبيرة من الحليب على الوجه. ما تكتروا كتير حليب حتى ما يصير الخليط صايت وما يعطينا مفعول. وعلى الوجه منحط السمسم بهيدا الشكل. السمسم اختياري، فيكم ما تحطوه.
وهلأ منفوتن على الفرن درجة حرارة 200 لمدة 10 دقايق حتى 15 دقيقة، أو ممكن أكتر شوي حسب الفرن عندكن. وفيكن تعطوهن لون آخر شي من فوق إذا احتجتوا. اخدين لون كتير حلو، متحمرين من فوق وطالعين طريين بنفس الوقت. كتير حتنبسطوا ان شاء الله بالنتيجة. وشايفين الكمية ما شاء الله منيحة، وهيك بتعملنا كمية وبنفس الوقت نكهة لذيذة. طعمة العجينة كتير طيبة، خاصة مع الزعتر والإضافات اللي حطيناها فيها، والحشوة كمان بتكملها. وحشوة حلوة من دون لحم من دون لبكة، كلياتها بالخضر. دغري حبيت افتح لكم اياها، هني شايفين قديش بعدها سخنة، اسا ما لحقت تبرد حتى. كتير كتير لذيذين، اعملوهم واستمتعوا بهالنكهة اللذيذة. شايفين كيف العجينة بتحسوها شوي ميلة على الأسمر، هيدا بسبب الزعتر والإضافات اللي حطيناها فيها. كتير كتير إن شاء الله حتنبسطوا بهيدي الوصفة بهالعجينة وبهالحشوة كمان. هيك بنكون خلصنا الفيديو لليوم. إن شاء الله تكون عجبتكم هالوصفة، بتمنى منكم تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.